السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قد كان النبي صلى الله عليه وسلم يحذر من البدع ويشدد في أمرها، في خطبه يكرر قوله إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية وكل ضلالة في النار. يكرر ذلك تحذيرا من المحدثات. وهكذا أيضا يقول: من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد، مردود على صاحبه، تحذيرا من الإحداث في الدين. وقد علم بأن أمته ستحدث وستتفرق وستبتدع بدعا، فحذر من المحدثات وأبدى وأعاد في ذلك. والمحدثات تنقسم إلى محدثات في العقائد ومحدثات في الأعمال. والمحدثات في العقائد أشدها، وذلك لأنها تتعلق بأصول الدين، وهي التي يكفر بخلافها، بخلاف المحدثات في الأعمال، فإنها وإن كانت محرمة ولكن لا يكفر بها. فلأجل ذلك كثر كلام السلف رحمهم الله حول البدع التي في العقائد، وكلما انتشرت بدعة وتمكنت وكثر المنتحلون لها كثر كلام السلف حولها والتحذير من أربابها وتبديعهم والتشنيع عليهم وبيان الحكم فيهم. ولا شك أن من أشهر البدع في العقائد بدعة الجهمية، وقد اشتهر أن الجهم جمع 3 بدع: بدعة التعطيل، وبدعة الجبر، وبدعة الإرجاء. اجتمعت فيه خصال الشر كلها، ولكن أشنعها وأبشعها بدعة التعطيل، وهي اعتقاده نفي صفات الله تعالى التي هي صفات كمال، فلذلك سموا معطلة. وقد اهتم بهم علماء الأمة وحذروا منهم، مثل قول بعضهم: المشبه يعبد صنما، والمعطل يعبد عدما، أي كأنه لا يعبد إلها ولا يقر بوجود إله. ومثل قول بعضهم: من شبه الله بخلقه فقد كفر، ومن أنكر ما وصف الله به نفسه فقد كفر. ومثل قول ابن القيم: لسنا نشبه ربنا بصفاتنا، إن المشبه عابد الأوثان، كلا ولا نخليه من أوصافه، إن المعطل عابد البهتان، أي لا يعبد إلها ولا يثبت إلها. وكذلك كلام السلف رحمهم الله حول هذه البدعة. لابن القيم كتابه المشهور الذي اسمه الصواعق المرسلة على الجهمية والمعطلة، هكذا اسم أصل الكتاب: الصواعق المرسلة على الجهمية والمعطلة. الجهمية معطلة، ولكنهم تركوا الانتماء إلى الجهم وصاروا يفتخرون باسم الاعتزال،
ويرضون أن يتسموا معتزلة لأنهم سموا هكذا في أثناء وجودهم بين السلف. وكان أولهم رجل يقال له واصل بن عطاء، وذلك لأنه كان لسنا فصيحا بليغا في المقال، ثم انتحل هذه النحلة والبدعة التي هي إنكار القدر وإنكار قدرة الله تعالى وإخراج العاصي من الإيمان وجعله في منزلة بين الإيمان والكفر. فلما قال بهذه المقالة اعتزل في ناحية من نواحي مسجد الكوفة أو مسجد البصرة. وكان الحسن البصري رحمه الله يعلم في ذلك المسجد، يقرأ عليه مجموعة كبيرة قد يصلون إلى 5000 من أهل السنة. فكان إذا سأله سائل ورأى أنه يميل إلى شيء من البدع أشار إلى المعتزلة وقال: هذا قول أولئك المعتزلة، هكذا يقول أولئك المعتزلة، يريد بهم واصل بن عطاء ومن معه. فتسموا بهذا الاسم، وأصبح علما على كل من ينكر الصفات أنه معتزلي. وقد تشعبوا وكثروا، وكثرت نحلهم وكثرت بدعهم. ولما تمكنوا في العهد المتأخر حذر منهم السلف رحمهم الله. ولما كان من قولهم إنكار أن الله تعالى متكلم، أنكروا أن يكون القرآن كلام الله فجعلوه مخلوقا. فكان هذا من أشهر أقوالهم، القول بأن القرآن مخلوق، وأنه ليس كلام الله، وأن الله تعالى لا يتكلم إذا شاء وليس بمتكلم. ولا شك أن في هذا إبطال للشريعة. كيف تكون شريعة من الله والله تعالى لا يأمر ولا يتكلم ولا يسمع له كلام ولم يأمر أحد من الملائكة ولا من الرسل؟ لا شك أن هذا قول بإبطال الشريعة. ثم لما أنهم أنكروا ذلك اعتقدوا أن القرآن مخلوق، أنه كسائر المخلوقات. ولا شك أن هذا قول يؤدي إلى الضلال، وهو قول بعيد باطل في العقل والشرع. إذا تأملنا الشرع، تأملنا القرآن، وجدنا أن الله تعالى لم يصرح بأنه خلقه، وإنما يذكره باسم التنزيل، كقوله: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، لم يقل خلقه. وكقوله: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده، لم يقل الذي خلقه، والفرقان هو القرآن. وكقوله: وإنه لتنزيل رب العالمين، لم يقل خلقه. وكل ما ذكر في القرآن فإنه يذكر بلفظ التنزيل ونحوه. قال بعض العلماء إن الله ذكر الإنسان في 17 موضعا، كلها
بلفظ الخلق، خلق الإنسان، خلقكم من طين. وذكر القرآن في أكثر من 50 موضعا، ولم يقل في موضع منها إنه خلقه، بل يصرح بأنه أنزله. ثم القرآن مشتمل على صفات الله، وكيف يقال إن صفات الله تعالى مخلوقة؟ مشتمل على مثل قوله هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم، هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. كيف يقال إن هذا مخلوق؟ وكقوله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم إلى آخر السورة. كيف يقال إن هذا مخلوق؟ هذه صفات الله تعالى وأسماؤه، فكيف يعتقد أنها مخلوقة؟ الحاصل أن هذا القول قول بشع مستبشع، فلأجل ذلك سمعنا في الآثار التي تمر بنا عن السلف رحمهم الله تكفير من يقول بهذه المقالة، ومن أشهرهم الجهم ابن صفوان، وقد اشتهر عنه مقالات تدل على كفره. فمنها أنه تمنى أن يمحو من القرآن آيات الاستواء، وهذا يدل على البغض لما يخالف معتقده. ومنها أن كلامه يدور حول القول بأن الله ليس في السماء وأنه ليس في السماء شيء، وهذا أيضا قول بشع. ومنها تصريحه بأن الله تعالى لا يتكلم إذا شاء، ولا يحب من يشاء، ولا يبغض، ولا يغضب ولا يرضى، ينكر صفات الله تعالى، وهذا إنكار لما هو معلوم من الدين بالضرورة. فعلم بذلك أنه وصل إلى حالة يحكم بكفره فيها. وتبعه على هذه المقالة بشر بن غياث المريسي الذي اشتهر أيضا بهذه المقالة بإنكاره أن الله تعالى متكلم، وبقوله بخلق القرآن، وبغير ذلك من الأقوال المستبشعة. وقد مر بنا أن هارون الرشيد رحمه الله لما ذكر له قال لئن أمكنني الله منه لأقتلنه قتلة لم أقتلها أحدا من الناس. هذا هو هارون الرشيد، خليفة من خلفاء بني العباس، وهو أبو الخليفة المأمون الذي استولى عليه المعتزلة وحرفوه وأدخلوه في قولهم الذي هو قول الاعتزال وقول التجهم والقول بخلق القرآن. وحصل على يديه ما حصل من الفتنة والامتحان لعلماء الإسلام، وعند الله تجتمع الخصوم. فنعرف بذلك أن بشاعة هذه الأقوال معروفة في العقول والفطر، نسأل الله العافية. الآن نواصل القراءة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: قول العلماء في القرآن. ومن حفظ لنا عنه أنه قال كلام الله ليس بمخلوق. قال: سمعت أبي وسأله عبد الله بن عمرو
وسأله عبد الله بن عمر المعروف بمشكدانة عن القرآن فقال: كلام الله عز وجل وليس بمخلوق. قال: سمعت أبي رحمه الله مرة أخرى سئل عن القرآن فقال: كلام الله عز وجل ليس بمخلوق، ولا تخاصموا ولا تجالسوا من يخاصم. قال: حدثني أبو جعفر بن إشكاب قال: سمعت أبي وهو الحسين بن إبراهيم بن إشكاب ما لا أحصي يقول: القرآن كلام الله عز وجل غير مخلوق، ومن قال مخلوق فهو كافر. قال: حدثنا أبو الحسن بن العطار قال: سمعت عاصم بن علي بن عاصم يقول: القرآن كلام الله عز وجل، وأراه قال: ليس بمخلوق. قال أبو الحسن: وسمعت هارون الفروي يقول: القرآن كلام الله وليس بمخلوق. قال: حدثني أبو الحسن بن العطار قال: سمعت عبد الوهاب بن الحكم الوراقي يقول: القرآن كلام الله عز وجل وليس بمخلوق. قال: حدثني أبو الحسن بن العطار سمعت سفيان بن وكيع يقول: القرآن كلام الله عز وجل وليس بمخلوق. قال أبو عبد الرحمن: نحن كتبنا الصدر وقرأنا عليه. قال أبو عبد الرحمن: قال لنا الشيخ: اذهبوا بهذا الكتاب إلى أبي علي بن يحيى بن خاقان، وكان هو الرسول، فاقرأوه عليه، فإن أمركم أن تنقصوا منه شيئا فانقصوا له، وإن زاد شيئا فردوه إلي حتى أعرف ذلك. فقرأته عليه فقال: يحتاج أن يزاد فيه دعاء للخليفة فإنه يسر بذلك، فزدنا فيه هذا الدعاء. كتب عبيد الله بن يحيى بن خاقان إلى أبي يخبره أن أمير المؤمنين أطال الله بقاءه، يعني المتوكل، أمرني أن أكتب إليك وأسألك عن أمر القرآن، لا مسألة امتحان ولكن مسألة معرفة وبصيرة. قال: وأملى علي أبي إلى عبيد الله بن يحيى: أحسن الله عاقبتك أبا الحسن في الأمور كلها، ودفع عنك مكاره الدنيا والآخرة برحمته. فقد كتبت إليك رضي الله عنك بالذي سأل عنه أمير المؤمنين أيده الله من أمر القرآن بما حضرني، وإني أسأل الله عز وجل أن يديم توفيق أمير المؤمنين أعزه الله بتأييده. وقد كان الناس في خوض من الباطل واختلاف شديد ينغمسون فيه حتى أفضت الخلافة إلى أمير المؤمنين أيده الله عز وجل، فنفى الله تعالى بأمير المؤمنين أعزه الله كل بدعة، وانجلى عن الناس كل ما كانوا فيه من الذل وضيق المحابس، فصرف الله عز وجل ذلك كله وذهب به بأمير المؤمنين أعزه الله ونصره. ووقع ذلك من المسلمين موقعا عظيما، ودعوا الله عز وجل لأمير المؤمنين. فأسأل الله تعالى أن يستجيب في أمير المؤمنين صالح الدعاء، وأن يتم ذلك لأمير المؤمنين أدام الله عزه، وأن يزيد في نيته ويعينه على ما هو عليه. قال أبي: وقد ذكر عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه قال: لا تضربوا كتاب الله عز وجل بعضه ببعض، فإن ذلك يوقع الشك في قلوبكم. قال: وقد ذكر عند عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن نفرا كانوا جلوسا بباب النبي صلى الله عليه وسلم، فقال بعضهم: ألم يقل الله عز وجل كذا؟ قال: فسمع ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، فخرج كأنما فقئ في وجهه حب الرمان، فقال: أبي هذا أمرتم أن تضربوا كتاب الله عز وجل بعضه ببعض؟ إنما ضلت الأمم قبلكم في مثل هذا، إنكم لستم مما هاهنا في شيء. انظروا الذي أمرتم به فاعملوا به، وانظروا الذي نهيتم عنه فانتهوا عنه. قال: وروي عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مراء في القرآن كفر. وروي عن أبي جهيم رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تماروا في القرآن فإن مراء فيه كفر. وقال عبد الله بن عباس رضي الله عنه: قدم على عمر بن الخطاب رضي الله عنه رجل فجعل عمر يسأله عن الناس فقال: يا أمير المؤمنين، قد قرأ القرآن منهم كذا وكذا. قال ابن عباس: فقلت: والله ما أحب أن يتسارعوا يومهم هذا في القرآن هذه المسارعة. قال: فزجرني عمر رضي الله عنه ثم قال: مه. فانطلقت إلى منزلي مكتئبا حزينا، فبين أنا كذلك إذ أتاني رجل فقال: أجب أمير المؤمنين. فخرجت فإذا هو بالباب ينتظرني، فأخذ بيدي فخلا بي فقال: ما الذي كرهت مما قال الرجل آنفا؟ فقلت: يا أمير المؤمنين، متى يتسارع هذه المسارعة يحتق، ومتى يحتق يختصم، ومتى يختصم يختلف، ومتى يختلف يقتتل. قال: لله أبوك إن كنت لأكتمها الناس حتى جئت بها. قال أبي. وروي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعرض نفسه على الناس بالموقف فيقول: هل من رجل يحملني إلى قومه؟ فإن قريشا قد منعوني أن أبلغ كلام ربي عز وجل. قال: وروي عن جبير بن نفير رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنكم لن ترجعوا إلى الله عز وجل بشيء أفضل مما خرج منه، يعني القرآن. قال: وروي عن أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما تقرب العباد إلى الله عز وجل بمثل ما خرج منه، يعني القرآن. وروي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال: جردوا القرآن ولا تكتبوا فيه شيئا إلا كلام الله عز وجل. وروي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: إن هذا القرآن كلام الله عز وجل فضعوه على مواضعه. قال: وقال رجل للحسن البصري: يا أبا سعيد، إني إذا قرأت كتاب الله عز وجل وتدبرت ونظرت في عملي كدت أن آيس وينقطع رجائي. قال: فقال له الحسن: إن القرآن كلام الله عز وجل، وأعمال بني آدم إلى الضعف والتقصير، فاعمل وأبشر. قال: وقال فروة بن نوفل الأشجعي: كنت جارا لخباب وهو من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، فخرجت معه يوما من المسجد وهو آخذ بيدي فقال: يا هناه، تقرب إلى الله عز وجل بما استطعت، فإنك لن تتقرب إلى الله عز وجل بشيء أحب إليه من كلامه. وقال رجل للحكم بن عتيبة: ما حمل أهل الأهواء على هذا؟ قال: الخصومات. قال: وقال معاوية بن قرة، وكان أبوه ممن أتى النبي صلى الله عليه وسلم: إياكم وهذه الخصومات فإنها تحبط الأعمال. قال: وقال أبو قلابة، وكان أدرك غير واحد من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجالسوا أصحاب الأهواء، أو قال أصحاب الخصومات، فإني لا آمن أن يغمسوكم في ضلالتهم أو يلبسوا عليكم بعض ما تعرفون. قال: ودخل رجلان من أصحاب الأهواء على محمد بن سيرين فقال: يا أبا بكر، نحدثك بحديث. قال: لا. قال: فنقرأ عليك آية من كتاب الله عز وجل. قال: لا. لتقومان عني أو لأقومن. قال: فقام الرجلان فخرجا. فقال بعض القوم: يا أبا بكر، ما كان عليك أن يقرأ آية من كتاب الله عز وجل؟ فقال محمد بن سيرين: إني خشيت أن يقرأ آية علي فيحرفانها فيقر ذلك في قلبي. فقال محمد: لو أعلم أني أكون مثل الساعة لتركتهما. قال: وقال رجل من أهل البدع لأيوب السختياني: يا أبا بكر، أسألك عن كلمة. فولى وهو يقول بيده: لا ولا نصف كلمة. قال: وقال ابن طاووس لابن له:
وتكلم رجل من أهل البدع: يا بني أدخل أصبعيك في أذنيك حتى لا تسمع ما يقول، ثم قال: اشدد. قال: وقال عمر بن عبد العزيز رحمه الله: من جعل دينه غرضا للخصومات أكثر التنقل. قال: وقال إبراهيم النخعي: إن القوم لم يدخر عنهم شيء خبئ لكم لفضل عندكم. وقال: وكان الحسن البصري يقول: شر داء خالط قلبا يعني الهوى. قال: وقال حذيفة بن اليمان رضي الله عنه وكان من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله معشر القراء وخذوا طريق من كان قبلكم، والله لئن استقمتم لقد سبقتم سبقا بعيدا، ولئن تركتموه يمينا وشمالا لقد ضللتم ضلالا بعيدا أو قال مبينا. قال: وقال عبد الله: قال أبي رحمه الله: وإنما تركت ذكر الأسانيد لما تقدم من اليمين التي حلفت بها مما قد علمه أمير المؤمنين أيده الله تعالى، لولا ذلك لذكرتها بأسانيدها. وقال الله عز وجل: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. وقال عز وجل: ألا له الخلق والأمر، فأخبر تبارك وتعالى بالخلق ثم قال والأمر، فأخبر أن الأمر غير الخلق. وقال عز وجل: الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان، فأخبر تبارك وتعالى أن القرآن من علمه. وقال عز وجل: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. قال: وقال عز وجل: ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض، ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. فالقرآن من علم الله عز وجل. وفي هذه الآيات دليل على أن الذي جاءه النبي صلى الله عليه وسلم من العلم هو القرآن، لقوله عز وجل: ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم. قال: وقد روي عن غير واحد ممن مضى من سلفنا رحمهم الله تعالى أنهم كانوا يقولون: القرآن كلام الله عز وجل وليس بمخلوق، وهو الذي أذهب إليه، ولست بصاحب كلام، ولا أرى الكلام في شيء من هذا إلا ما كان في كتاب الله عز وجل أو في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن أصحابه أو عن التابعين، فأما غير ذلك فإن الكلام فيه غير محمود. وإني أسأل الله عز وجل أن يطيل بقاء أمير المؤمنين وأن يثبته وأن يمده منه بعونه، إنه على كل شيء قدير. آخر الرسالة. قال: حدثني أبي رحمه الله حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن معاوية يعني بن صالح عن العلاء بن الحارث عن زيد بن أرطأة عن جبير بن نفير قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنكم لن ترجعوا إلى الله عز وجل بشيء أفضل مما خرج منه يعني القرآن. قال أبي: كذا قال عبد الرحمن. قال: حدثني عبيد الله بن عمرو القواريري وأبو الربيع الزهراني قال: حدثنا حماد بن زيد حدثنا أيوب عن ابن أبي مليكة قال: كان عكرمة بن أبي جهل يأخذ المصحف فيضعه على وجهه وهو يقول: كلام ربي عز وجل. قال عبيد الله: وفي كتابي يعني عن حماد كتاب ربي عز وجل. قال عبيد الله: فذكرته لبعض أصحابنا فقال: كان حماد يقولهما جميعا. وقال أبو الربيع: كتاب ربي عز وجل. قال: حدثني أبي رحمه الله حدثنا جرير عن منصور بن المعتمر عن هلال بن يساف عن فروة بن نوفل الأشجعي قال: كنت جارا لخباب، فخرجنا يوما من المسجد وهو آخذ بيدي فقال: يا هناه، تقرب إلى الله عز وجل ما استطعت، فإنك لن تتقرب إليه بشيء أحب إليه من كلامه يعني القرآن. قال: حدثني أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبيدة بن حميد قال: وحدثنا سريج قال: حدثنا أبو حفص الأبار
جميعا عن منصور عن هلال عن فروة عن خباب معناه. قال حدثني أبو الربيع الزهراني حدثنا فليح بن سليمان عن ابن شهاب الزهري عن عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب وعلقمة بن وقاص الليثي وعبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عائشة رضي الله عنها قالت: والله ما ظننت أنه ينزل في شأني وحيا يتلى وأنا أحقر في نفسي من أن يتكلم بالقرآن في أمري فذكر حديث الإفك. قال حدثني أبو معمر قال حدثنا أبو سفيان المعمري عن معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب وعروة وعبيد الله بن عبد الله وعلقمة بن وقاص عن عائشة رضي الله عنها حين قال لها أهل الإفك ما قالوا: ما شعرت أن الله عز وجل يتكلم في بوحي. قال حدثني أبو معمر عن سريج بن النعمان حدثني عبد الرحمن بن أبي الزناد عن أبيه عن عروة بن الزبير عن نياز بن مكرم أن أبا بكر رضي الله عنه خاطر قوما من أهل مكة على أن الروم تغلب فارس، فغلبت الروم فنزلت ألف لام ميم غلبت الروم، فأتى قريشا فقرأها عليهم فقالوا: كلامك هذا أم كلام صاحبك؟ قال: ليس بكلامي ولا كلام صاحبي ولكنه كلام الله عز وجل. قال حدثني أبو معمر حدثني جرير عن ليث عن سلامة بن كهيل عن أبي الزعراء قال: قال عمر رضي الله عنه: إن هذا القرآن كلام الله عز وجل، فلا أعرفن ما عطفتموه على أهوائكم. قال حدثني عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير بن عبد الحميد عن ليث عن أبي سليم عن سلمة بن كهيل عن أبي الزعراء عبد الله بن هانئ قال: قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: القرآن كلام الله عز وجل. قال حدثني محمد بن إسحاق الصاغاني حدثنا علاء ابن عمرو الحنفي حدثنا ابن أبي زائدة عن مجالد عن الشعبي عن مسروق عن عبد الله رضي الله عنه قال: القرآن كلام الله عز وجل، فمن رد منه شيئا فإنما يرد على الله عز وجل. قال حدثني أبو معمر حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن جامع بن شداد عن الأسود بن هلال عن عبد الله قال: إن أحسن الكلام كلام الله عز وجل. قال وحدثت عن أحمد بن أبي شعيب الحراني حدثنا موسى ابن أعين عن عطاء بن السائب عن أبي البختري عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أحسن الكلام كلام الله عز وجل. قال حدثني أبو معمر حدثنا سفيان قال: قال عثمان بن عفان رضي الله عنه: ما أحب أن يمضي علي يوم ولا ليلة لا أنظر في كلام الله عز وجل، يعني القرآن في المصحف. قال وحدثني أبو معمر حدثنا وكيع عن موسى بن عبيد عن محمد بن كعب القرظي قال: كان الناس إذا سمعوا القرآن من في الرحمن عز وجل يوم القيامة فكأنهم لم يسمعوه قبل ذلك. قال حدثني أبي رحمه الله حدثنا أسود بن عامر أن أبو بكر يعني ابن عياش عن الأعمش عن الحسن قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل القرآن على الكلام كفضل الله عز وجل على عباده. قال حدثني إبراهيم بن إسماعيل بن يحيى ابن سلمة بن كهيل عن عبد الرحمن بن يزيد عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: من كان يحب أن يعلم أنه يحب الله عز وجل فليعرض نفسه على القرآن، فإن أحب القرآن فهو يحب الله عز وجل، فإنما القرآن كلام الله عز وجل. قال حدثني محمد بن الفرج حدثنا حجاج يعني ابن محمد عن أبي معشر عن محمد بن قيس قال: إن فضل القرآن على الكلام كفضل الخالق على سائر خلقه. قال محمد بن قيس: سمعت سليمان بن عبد الملك يخطب بها على المنبر. قال حدثني محمد بن بكار مولى بني هاشم قال حدثنا أبو معشر عن محمد بن قيس عن سليمان بن عبد الملك أنه قال: فضل القرآن على ما سواه من كلام الله كفضل الخالق على خلقه. قال حدثني حسن بن حماد الضبي الكوفي الوراق حدثنا محمد بن الحسن
ابن أبي يزيد عن عمرو بن قيس عن عطية عن أبي سعيد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله عز وجل: من شغله قراءة القرآن عن ذكري وعن مسألتي أعطيته أفضل ثواب السائلين. وفضل القرآن على سائر الكلام كفضل الله عز وجل على خلقه. قال: وذكر يوسف بن موسى القطان: حدثنا عمرو بن حمران عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن شهر بن حوشب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن فضل القرآن على سائر الكلام كفضل الرحمن تبارك وتعالى على سائر خلقه. قال: حدثني هارون بن عبد الله أبو موسى قال: حدثنا عبد الأعلى بن سليمان الزراد قال: حدثنا صالح المري قال: أتى رجل حسن فقال له: يا أبا سعيد، إني إذا قرأت كتاب الله عز وجل فذكرت شروطه وعهوده ومواثيقه قطع رجائي. فقال له الحسن: ابن أخي، إن القرآن كلام الله عز وجل إلى القوة والمتانة، وإن أعمال ابن آدم إلى الضعف والتقصير، ولكن سدد وقارب وأبشر. قال: سمعت أبي رحمه الله يقول: من كان من أصحاب الحديث أو من أصحاب الكلام فأمسك عن أن يقول القرآن ليس بمخلوق فهو جهمي. قال: حدثني أبي رحمه الله قال: حدثنا موسى بن داود قال: حدثنا أبو عبد الرحمن معبد عن معاوية بن عمار الدهني قال: قلت لجعفر يعني ابن محمد: إنهم يسألون عن القرآن مخلوق هو؟ قال: ليس بخالق ولا مخلوق ولكنه كلام الله. قال أبي: قد رأيت معبدا هذا ولم يكن به بأس، وأثنى عليه أبي، وكان يفتي برأي ابن أبي ليلى. قال: حدثني إسماعيل بن عبيد بن أبي كريمة حدثنا رجل سماه حدثنا معاوية بن عمار قال: سألت جعفر بن محمد عن القرآن قال: خالق أو مخلوق؟ قال: ليس بخالق ولا مخلوق ولكنه كلام الله عز وجل. قال إسماعيل: وهو قولنا وقول أهل السنة، ومن قال القرآن مخلوق فهو كافر. قال: حدثني عباس بن عبد العظيم العنبري حدثنا رويم ابن يزيد المقرئ حدثنا معبد ابن راشد الكوفي عن معاوية بن عمار الدهني قال: سئل جعفر بن محمد عن القرآن فقال: ليس بخالق ولا مخلوق وهو كلام الله. قال: حدثني أبو عبد الله محمد بن الحسين مولى النضر حدثنا ابن عباس بن عبد العظيم العنبري حدثنا رويم المقرئ عن عبد الله بن عياش الوشاء. قال محمد بن الحسين: وقد رأيت عبد الله بن عياش، وكان جارا لنا، وكان من العدول الثقات عن يونس بن بكير عن جعفر بن محمد عن أبيه عن علي بن الحسن أنه قال في القرآن: ليس بخالق ولا مخلوق ولكنه كلام الله. قال أبو عبد الرحمن: بلغني أن عبد الله بن عياش هو أبو يحيى بن عبد الله الخزاز، روى عنه أبو كريب أحاديث كثيرة. قال: حدثني محمد بن إسحاق حدثنا هارون بن حاتم الملائي حدثنا محمد بن إسماعيل بن أبي فديك عن ابن أبي ذئب عن الزهري قال: سألت علي بن الحسن عن القرآن فقال: كتاب الله وكلامه. قال: حدثني أبو بكر بن زنجويه حدثنا إسماعيل بن عبد الله عن زرارة عن إسحاق الأزرق عن أبي بشر أظنه يعني ورقاء عن مجاهد: لا يملكون منه خطابا. قال: كلام الله. قال: سمعت أبي يقول: بلغني عن إبراهيم بن سعد وسعيد بن عبد الرحمن الجمحي ووهب بن جرير وأبي النضر هاشم بن القاسم وسليمان بن حرب قالوا: القرآن كلام الله ليس بمخلوق. قال: حدثني أبو بكر بن أبي شيبة قال: كنت عند سفيان بن عيينة جالسا أنا وعثمان أخي، فسأله منصور بن عمار عن القرآن أمخلوق؟ فأنكر ابن عيينة ما سأله وغضب غضبا شديدا وقال: إني أحسبك شيطانا. وأنكر ابن عيينة ما جاء به منصور. قال: حدثني عثمان بن أبي شيبة قال: كنت عند سفيان بن عيينة أنا وأبو بكر وأبو محمد يعني أخويه عبد الله وقاسم، فسأله منصور بن عمار عن القرآن مخلوق، فأنكر سفيان مسألة ما سأله عنه وغضب واشتد غضبه، وقال له سفيان: إني أحسبك شيطانا بل أنت شيطان. فقيل: يا أبا محمد إنه صاحب سنة
فأبى وأنكر ما سأل عنه. قال حدثني محمد بن إسحاق الصاغاني سمعت إسحاق بن إسماعيل سمعت سفيان بن عيينة يقول: لا نحسن غير هذا، القرآن كلام الله فأجره حتى يسمع كلام الله، يريدون أن يبدلوا كلام الله. قال حدثنا محمد بن سليمان لوين قال: قيل لابن عيينة إنه يروي عنك أن القرآن مخلوق، قال: ما قلته، القرآن كلام الله عز وجل. قال حدثني أبو معمر سمعت ابن عيينة يقول: القرآن كلام الله عز وجل. قال حدثني محمد بن إسحاق الصاغاني حدثنا محمود بن غيلان حدثنا علي بن الحسن بن شقيق عن المبارك قال: القرآن كلام الله عز وجل ليس بخالق ولا مخلوق. قال حدثني محمد بن وزير الواسطي قال: سمعت أبا بكر أحمد بن محمد العمري يقول: سمعت ابن أبي أويس سمعت خالي مالك بن أنس وجماعة من العلماء بالمدينة وذكروا القرآن فقالوا: كلام الله عز وجل وهو منه وليس من الله عز وجل شيء مخلوق. قال أخبرت عن أبي النعمان عارم أنه قال حماد بن زيد: القرآن كلام الله عز وجل أنزله جبريل عليه السلام من عند رب العالمين عز وجل. قال حدثني عبد الله بن شبويه حدثنا محمد بن عثمان قال: سمعت عبد الرحمن بن مهدي وسأله سهل بن أبي خديوة عن القرآن فقال: يا أبا يحيى، ما لك ولهذه المسائل؟ هذه مسائل أصحاب جهم، إنه ليس في أصحاب الأهواء شر من أصحاب جهم، يدورون على أن يقولوا ليس في السماء شيء، أرى والله ألا يناكحوا ولا يوارثوا. قال حدثني ابن شبويه حدثنا بشر بن خالد أخبرنا معمر بن بشر حدثنا أبو بكر بن عياش قال: من زعم أن القرآن مخلوق فقد افترى على الله عز وجل. قال حدثني أحمد بن الحسن الترمذي أبو الحسن قال: سمعت أبا نعيم يقول: القرآن كلام الله عز وجل غير مخلوق. قال حدثني أحمد بن إبراهيم الدورقي حدثني محمد بن سهل عن ابن مهدي قال: القرآن كلام الله ليس بخالق ولا مخلوق. قال حدثني وهب بن بقية الواسطي سمعت وكيع بن الجراح يقول: القرآن كلام الله عز وجل ليس بالمخلوق. سمعته من وكيع وأثبته عندي في كتاب. قال وهب بن بقية: لو لم يكن رأيي ما حدثت به. قال حدثني أحمد بن إبراهيم قال حدثني يحيى بن معين عن وكيع قال: القرآن كلام الله عز وجل وهو منه جل وتعالى. قال حدثني أحمد بن إبراهيم حدثني يحيى بن معين حدثني رجل من ولد ميمون بن مهران يقال له جعفر قال: سمعت وكيعا يقول: القرآن من الله عز وجل، منه خرج وإليه يعود. حدثني محمد بن عبد الله قال حدثني محمد بن عبد الملك ابن زنجويه حدثنا إسماعيل بن عبد الله بن زرارة سمعت وكيعا يقول: القرآن كلام الله تعالى، فمن قال غير هذا فقد خالف الكتاب والسنة. قال حدثني أبو بكر بن أبي شيبة قال: سمعت وكيعا يقول: كتب إلي أهل بغداد يسألوني عن القرآن فكتبت إليهم: القرآن كلام الله عز وجل. قال حدثني أحمد بن إبراهيم حدثني علي بن أبي الربيع حدثني بشر بن الحارث قال: سألت عبد الله بن داود عن القرآن فقال: العزيز الجبار المتكبر يكون هذا مخلوقا. حدثني عباس بن عبد العظيم قال حدثني عباس بن عبد العظيم العنبري قال حدثني أبو الوليد بن هشام بن عبد الملك قال لي يحيى بن سعيد: كيف يصنعون بقل هو الله أحد؟ كيف يصنعون بهذه الآية إني أنا الله يكون مخلوقا؟ قال حدثني أحمد بن إبراهيم حدثني أبو جعفر بن محمد بن شداد عن وهب بن جرير قال: القرآن كلام الله عز وجل وليس بمخلوق. قال حدثني أبو مسلم المؤدب سمعت يزيد بن هارون يقول: القرآن كلام الله وهو غير مخلوق. قال أخبرت عن محرز بن عون قال محمد بن يزيد الواسطي: علمه وكلامه منه غير مخلوق. قال حدثني إسحاق ابن بهلول قال: سمعت ابن إدريس يقول: القرآن كلام الله ومن الله، وما كان من الله عز وجل فليس بمخلوق.
قال سمعت أبا بكر بن أبي شيبة وقال له رجل من أصحابه القرآن كلام الله وليس بمخلوق، فقال أبو بكر من لم يقل هذا فهو ضال مضل مبتدع. قال سمعت عثمان بن أبي شيبة يقول القرآن كلام الله وليس بمخلوق. قال وسمعت عثمان مرة أخرى يقول من لم يقل القرآن كلام الله وليس بمخلوق فهو عندي شر من هؤلاء يعني الجهمية. قال حدثت عن شيخ من أصحاب الحديث أنه سمع أبا عمرو الشيباني يقول قلت لإسماعيل بن حماد بن أبي حنيفة وقال القرآن مخلوق، فقلت له خلقه قبل أن يتكلم به أو بعدما تكلم به؟ قال فسكت. قال حدثني محمد بن إسحاق الصاغاني قال سمعت يحيى بن أيوب يقول من لم يقل القرآن كلام الله عز وجل غير مخلوق فهو جهمي. قال حدثني محمد بن إسحاق الصاغاني قال سمعت حسن بن موسى الأشيب يقول أعوذ بالسميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين. فقال حسن أمخلوق هذا؟ قال سمعت محمد بن سليمان لوين يقول القرآن كلام الله غير مخلوق، ما رأيت أحدا يقول القرآن مخلوق أعوذ بالله. قال حدثني عباس بن عبد العظيم سنة 26 و200 سمعت سليمان بن حرب قال القرآن ليس بمخلوق، فقلت له إنك كنت لا تقول هذا فما بدا لك؟ قال استخرجته من كتاب الله عز وجل لا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم فالكلام والنظر واحد. قال حدثني عباس بن عبد العظيم العنبري قال سمعت أبا الوليد وإسماعيل ابن عرعرة وعلي قاعدان يقول القرآن كلام الله عز وجل وكلام الله ليس بمخلوق، فقال له علي إنما نتعلم منك كيف نقول. قال حدثني عباس حدثني أبو سعيد صاحب لنا حدثنا عطاء بن أبي أخي حجاج الأنماطي قال قلت لعمي حجاج ما تقول في القرآن؟ قال القرآن كلام الله عز وجل وليس من الله شيء مخلوق. قال سمعت سوار بن عبد الله القاضي يقول دخلت على رجل أعوده من وجع به فقال القرآن ليس بمخلوق، وذاك أنه كل من عوذني قال أعيذك بالقرآن، فعلمت أن القرآن ليس بمخلوق. قال حدثني أحمد بن إبراهيم قال سمعت يحيى بن معين وأبا خيثمة يقولان القرآن كلام الله عز وجل وهو غير مخلوق. قال حدثني أحمد بن إبراهيم سمعت يحيى بن معين سمعت إسحاق بن أبي إسرائيل ونحن في مسجد في الزبيدية يقول القرآن كلام الله عز وجل وهو غير مخلوق. قال سمعت أبا معمر يقول القرآن كلام الله عز وجل وليس بمخلوق، ومن شك في أنه غير مخلوق فهو جهمي بل شر من الجهمي. قال سمعت أبا معمر يقول أدركت الناس يقولون القرآن كلام الله عز وجل وليس بمخلوق. قال حدثني أبو بكر محمد بن إسحاق الصاغاني قال رأيت في كتاب أبي عبيد القاسم بن سلام بخطه إذا قال لك الجهمي أخبرني عن القرآن أهو الله أم غير الله، فإن الجواب أن يقال له أحلت في مسألتك، لأن الله عز وجل وصفه بوصف لا يقع عليه شيء من مسألتك. قال الله عز وجل ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين، فهو من الله عز وجل، ولم يقل هو أنا ولا هو غيري، إنما سماه كلامه، فليس له عندنا غير ما حلاه به، وننفي عنه ما نفى عنه. فإن قالوا أرأيتم قوله عز وجل إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون، فالقرآن شيء فهو مخلوق، فقيل له ليس قول الله عز وجل يقال له شيء ألا تسمع كلامه، إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. فأخبرك أن القول كان منه قبل الشيء، فالقول من الله عز وجل سبق الشيء، ومعنى قوله كن أي كان في علمه أن يكون. أورد الإمام عبد الله هذه الآثار وهي كثيرة ودلالتها واضحة على أن القرآن كلام الله وليس من الله شيء مخلوق.
الأخذ الدليل منها أنها أقوال هؤلاء الأئمة العلماء الأجلاء الذين هم قدوة لمن بعدهم، والذين اعترف بفضلهم الموافق والمخالف. وكان المتأخرون من الأشعرية ومن المعتزلة ونحوهم يعترفون بفضلهم ويعترفون بعلمهم، ولكن يدعون أنهم موافقون لهم بالعقيدة، إلا أنهم لم يتكلموا في الألفاظ، بل يقرؤونها ويسكتون، هكذا يدعون. وهذا في الحقيقة ليس بصحيح مع ما سمعنا من هذه الأدلة. صحيح أنهم كانوا يكرهون الجدل والمنازعات، يكرهون المخاصمة في الأمور الاعتقادية وينهون عن ذلك، وذلك لأن الإنسان عليه أن يقبل ما جاء عن الله تعالى بواسطة رسله، وأن يستسلم لذلك. فإن ظهر له شيء وتجلى فإنه يقول به، وإن خفي عليه شيء أو لم يظهر له المعنى فليتوقف عندما يعلمه، ولا يضرب كتاب الله بعضه ببعض. وقد سمعنا ما حدث به عبد الله بن عمرو بن العاص، ذكر أنه جاء مرة إلى المسجد النبوي هو وأخوه، وجدوا الصحابة متحلقين في المسجد، والنبي صلى الله عليه وسلم في داخل حجرته، فوجدوهم يتجادلون ويتنازعون في القدر، هذا ينزع بآية وهذا ينزع بآية، وقد احتد بينهم الخلاف. فلما سمعهم النبي صلى الله عليه وسلم وهم يتنازعون خرج مغضبا كأنما وقع في وجهه حب الرمان، يعني من الحمرة، فقال لهم: أبهذا أمرتم أم بهذا كلفتم؟ لا تضربوا كتاب الله بعضه ببعض، ما عرفتم منه فقولوا به، وما لم تعرفوا فكلوه إلى من يعرفه، كلوه إلى عالمه. فكره لهم الجدال وكره لهم المنازعات، ونهاهم عن الاختلاف، وأمرهم بالائتلاف، وأمرهم بأن يقولون بما يعلمون، ولا يتكلفوا لما لا يعلمون. هذا هو الأصل في أنه صلى الله عليه وسلم كره لهم المنازعات، وكذلك كره ذلك كثير من الصحابة. فقد سمعنا أن الإمام أحمد رحمه الله مع ما أوتيه من الأدلة كان ينهى عن الجدال وينهى عن المخاصمات، بل قد نهى الله تعالى عن ذلك في قوله: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن. نهاهم عن المجادلة إلا بالتي هي أحسن، وذلك لأن الخصومات والمنازعات تسبب نفرة وتسبب عداوة بين المسلمين، والمطلوب من المسلمين أن يكونوا متآخين في ذات الله تعالى. وكذلك أيضا قد كان كثير من السلف رحمهم الله لا يسمعون من المبتدعة، كما سمعنا أن الحسن رحمه الله جاءه قوم من المبتدعة فطلبوا أن يقرأوا عليه آية فامتنع وقال لا، فقالوا: نسمعك حديثا، فقال لا، فقال له أصحابه: لماذا لم تسمع منهم؟ فأخبر بأنه يخشى أن يحرفوا الآية أو يحرفوا الحديث،
فيقع في قلبه شيء من تحريفهم فيخشى أن يصعب عليه تخليصه. وكثير من السلف بهذه المثابة. نستمع إلى الأذان.